كل حدا فينا بيحب يعيش الحياة على طريقته حتى يكون مبسوط ومرتاح، ولما نصير جاهزين رح ننطلق لنوصل لهدفنا ونحقق اللي بدنا إياه. هيك صار معي، عشت الحياة على طريقتي لما فتحت حساب توفير في بنك القاهرة عمان، وصلت لنتيجة حلوة لما ربحت الجائزة الشهرية سيارة تسلا S. افتح حساب توفير وحقق أهدافك مع حسابات توفير بنك القاهرة عمان. التوفير بيستاهل تقدير.